السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في الفيديو الجديد. الفيديو خاص بالمادة ديال لا probability الخاصة بالسيمستر 2 اللي غادي ندير فيه واحد لا كوريكسيون ديال واحد ليكزامان اللي هو سو فورم دو كي سي ام اكزامان الخاص بالبروف زربت الخاص بابن الزهر كلية الاقتصاد ابن الزهر اكادير اف اس جي اس اكادير. هاد الاكزامان ديال سيسيون نورمال ديال 2018 دوزيام سيمستر ماي 2018، يعني هاد ليكزامان اللي دوزوه الطلبه جديد وغندير لكم الكوريكسيون ديالو باذن الله تعالى. نبداو دابا. دونك هنايا نبداو بالاكزرسيس 1. اكزرسيس 1 قال لي combien de nombre de 3 chiffres distincts peut-on former avec les chiffres 4 5 6 7 8 9. دونك هنايا عندنا 6 chiffres، عندنا 4 5 6 7 8 9. دونك ان كتساوي 6. قال لك شحال من عدد فيه 3 ديال الارقام، عدد فيه 3 الارقام ممكن نديروه انطلاقا من هاد الاعداد هادو، هاد الارقام هادو، ولكن دي شيفر ديستانك، يعني ما يمكنش يتعاود الرقم، يعني سون روميز سون ريبيتيسيون. يعني نقدر ندير مثلا 4 5 6 4 7 8 4 9 8 اكسيتيرا، ولكن ما كتكونش لا ريبيتيسيون، ما يمكنش تعاود الرقم جوج مرات. ما يمكنش مثلا ندير 4 4 5 امبوسيبل، خصو ما يتعاودش. واوسي هنايا لوغدر مهم، لان الا درت مثلا 4 5 6 راه ماشي هي 6 5 4. دونك هنايا عندنا لوغدر مهم وعندنا لا ريبيتيسيون. دونك هنايا بي كتساوي 3. انا عندي كندير عدد في 3 الارقام. دونك هنا غنخدمو بالارونجمون، ارونجمون دو اي بي بارمي ان. دونك هادي عفوا 3 ماشي 6 3. دونك 3 6. دونك هذا هو الجواب الصحيح 3 6. دونك يعني هو السي. هو بالنسبه للجيستيفيكاسيون غنكتبو ان ايكال 6 et p égale 3. Donc on a une disposition ordonnée sans remise sans répétition. علاش؟ لان قالت لينا 3 chiffres distincts. دونك غادي نخدمو بالارونجمون a3 parmi 6 a3 parmi 6. Donc question 2. Combien de nombres de 3 chiffres peut-on former avec les chiffres 3 et 5. Donc هنا عندنا les chiffres 2 chiffres 3 et 5، جوج الارقام 3 et 5. donc n égale 2. بغينا نديرو عدد فيه 3 ديال الارقام انطلاقا من هاد الجوج 3. دونك هنا راه ضروري اوبليجي تكون لا ريبيتيسيون، يعني راه كاين روميز ريبيتيسيون كاينه، لانني قال لك هاد جوج ارقام. يعني مثلا خاصني ندير 3 3 5، خاصني غير انطلاقا من هاد الارقام هادي. واللغط اوسي مهم، يعني نقدر مثلا ندير 5 3 3 راه ماشي بحال بحال. دونك هنايا كاين لوغدر مهم ولا ريبيتيسيون مهمه. دونك غنخدمو ب ان اوس بي، ان اوس بي. دونك الجواب هو ان اوس بي، يعني ان هو جوج و بي هو 3. هذا فيه 3، بي كتساوي 3، يعني 3 عدد فيه 3 الارقام، جوج اس 3. دونك الجواب الصحيح هو جوج اس 3 هو ا. بالنسبه للجيستيفيكاسيون نكتبو ان ايكال 2 بي ايكال 3. دونك اون ان ديسبوزيسيون اوردوني، يعني لوغدو مهم اي افيك روميز. دونك راه الجواب الصحيح هو ان اس بي، يعني جوج اس 3. اكزرسيس 2. بالنسبه لإكزرسيس 2 on a une urne contient 3 boules noires. Urne fait 3 boules noires et 5 boules rouges. On tire successivement 2 boules successivement في آن بالتتابع واحد تبع واحد. On suppose que chaque tirage la boule est remise dans l'urne. يعني بعد نهزو الكره الاولى كيما كتخرج لنا نوار ولا بلون ولا روج كنعاودو نردوها عاد نهزو الثانيه، يعني افيك روميز. دونك سكسيسيفمون افيك روميز بالتتابع وبإحلال. دونك اون ديفيني لي زيفينمون سويفونت. A1 la première boule tirée est noire، A2 la deuxième boule tirée est noire. دونك هنايا عندنا دو تيراج اللي هما سكسيسيفمون افيك روميز. دونك التيراج الاول اما تخرج لنا كره كحله، ليفينمون هو A1 ها هو سمى A1، ولا تخرج لنا كره روج. روج يعني الكومبليمونتير ديال هذا A1 بار. دونك شنو هو الاحتمال ديال A1؟ هو الجواب السؤال الاول، الاحتمال ديال A1. دونك A1 كيفاش غنجاوبوا عليه؟ حنا عندنا كنعرفوا بان بي
A1 هو كاردينال دو A1 على كاردينال دو أوميغا. كاردينال دو A1 على كاردينال دو أوميغا. دونك A1 شحال من كرة حنا عندنا 3 كرات كحلين. دونك A1 كرة كحلة عندنا 3. و أوميغا شحال من كرة عندنا في لوغن؟ لوغن راه فيه 8 الكرات. هاد لوغن فيه ان كتساوي 8. عندنا 3 نوار وعندنا 5 غوج. دونك 3 على 8. دونك هذا هو الجواب الصحيح. بيدو هي 3 على 8. هيا نكتبو هكا دونك نكتبو هادشي اللي كتبت هنايا. بيدو هي الكار ديال دو A1 على كار ديال أومي كتساوي 3 على 8. هذا لي جيستيفيكاسيون. دابا لا probabilité de P2 sachant A1. دونك نكملو. قلنا في التيغاج الاول دونك عندنا لا probabilité ديال هادي 3 على 8. دونك اوتوماتيكمون لا probabilité الاخرى راه 5 على 8، لان ميم برونش راه خاص لا سوم ديال لا probabilité كيساوي 1. 3 على 8 زائد 5 على 8 1. دابا هذا التيراج الاول. التيراج الثاني دابا الا خرجنا في التيراج الاول كره كحله. دونك A1 يعني نوار، A1 بار يعني غوج، معروفه. دابا الا خرجنا في التيراج الاول كره كحله. دابا التيراج الثاني شنو ممكن يخرج لنا؟ ممكن تخرج لنا كره كحله يعني A2، ممكن تخرج لنا كره حمراء يعني A2 بار. هنايا بالنسبه لهذا الا خرجتنا في التيراج الاول مثلا كره حمراء، يعني التيراج الثاني ممكن تخرج لي كره كحله يعني A2، ممكن تخرج لي كره حمراء A2 بار. دونك هنايا قال لك سكسيسيفمون اي افيك روميز. ردوا البال، سكسيسيفمون اي افيك روميز يعني الكرات كنجيبهم بالتتابع. كنهزوا الكره الاولى مليون، ها الاحتمال انها تجي كحله 3 على 8، الاحتمال انها تجي حمراء 5 على 8. كنعاودوا نردوا الكره للوغن، كنعاودوا نردوها مازال لوغن. دونك شنو الاحتمال؟ يعني بحال بدينا ازيرو، بحال بدينا من الاول. دونك الاحتمال ان ديال A2 هو 3 على 8. نفس الاحتمالات كيبقاو 5 على 8، يعني نفس هادشي كيبقى 3 على 8 5 على 8. لو كنا قلنا باغ اكزومبل سيميلتانيمون راه غيتبدل، ماشي نفس داكشي. لو قلنا سون روميز غيتبدل. اللي كنت قلت سون روميز، اللي كنا كتبت لينا سون روميز، يعني انا غندير هنايا 2 على 7 وندير في هذه 5 على 7 وندير هنايا 3 على 7 وندير هنايا 4 على 7. هذا اللي كان قال سون روميز، الا كانت سون روميز مفهوم. دابا قال لك هنا كتبوا لا probabilité de A2 sachant A1. هذه probabilité conditionnelle. شنو كتساوي هادو؟ هي لا probabilité de A1 intersection de A2 la probabilité de A1. دونك هذه شنو كتساوي؟ دونك اش كتلاحظوا بان بان A1 هو نخرجوا كرات كحلين و A2 يخرجنا كرات كحلين، يعني عندهم عناصر مشتركه. شنو هما راه كرات كحلين، عناصر مشتركه كرات كحلين، لان هذه راه خدامين سميتو بالتيراج سكسيسيفمون اي افيك روميز. يعني A1 راه دابا A1 كاين عندنا 3 الكرات كحلين ان حتى A2 راه عندنا كرات كحلين، خرج لنا كرات كحلين 3. يعني راه كلشي كاين عناصر مشتركه هما كرات كحلين، يعني دونك هنا كاين انترسيكسيون. دونك الا كان انترسيكسيون يعني هما راه انديبوندون. دونك اوتوماتيكمون هذه هي بي A1 فوا بي A2 على بي A1. دونك بي A1 3 على 8، بي A2 هي 3 على 8 نيت على 3 على 8. دونك اش كتساوي هاد نمشي مع هادي يبقى لنا 3 على 8. دونك الجواب الصحيح هو 3 على 8. غنكتبوا لي هكا في الجيستيفيكاسيون هادشي اللي درت هنايا. دونك 3 على 8. دونك الجواب الصحيح هو بي، ها هو
3 8 عفوا ماشي هذا هو. دونك بي هو عفوا سي 3 8 هادي سي 3 8 مفهوم. دابا نشوفو كيسيون نيميرو 5 هادي اتحاد او عفوا لانترسيكسيون ديال لي زيفينمون A1 و A2. دونك A1 و A2 المهم هادي راه تري سامبل. دونك عندنا كاين بزاف ديال الطرق باش تجاوبوا عليها. عندنا لا بروبابيليتي دو A1 انترسيكسيون دو A2. المهم بغيت تخدموا بهادي خدموا بالعكس هي probabilité de A2 intersection A1 la probabilité de A1. دونك هي هادي راه حسبناها 3 على 8 حتى الاولى 3 على 8 8 3 على 8. ولا بغيتو تشدوا هادي اللي بغيتو تكتبوا نتوما غير هادي كاع الجواب جوستيفيكاسيون. دونك 3 على 8 في 3 على 8 دونك ها هو السي 3 8 3 على 8 مفهوم. جوستيفيكاسيون تكتبوا هادشي اللي كتبتو. دابا كيستيون 6 لا probabilité de P A2 هذه لا probabilité توتال ولا probabilité composée. دونك حسبوها. دونك غنبداو من خلال الرقم. دونك P de A2 شنو هي لا probabilité توتال يعني اللي فيهم A2. ها هو الاولى ها هي الثانيه لا صوم ديال هادو هذا فهذا زائد هذا فهذا. دونك probabilité totale ولا composée. دونك هي la probabilité de A1 intersection de A2 plus la probabilité de A1 bar هو fois A2 intersection A2. دونك هذه راه باينه هي probabilité de A1 fois la probabilité de A2 زائد la probabilité de A1 bar fois la probabilité de A2. دونك هذه 3 على 8 3 على 8 هي 3 على 8 في 3 على 8 زائد هادي 5 على 8 في 3 على 8 شنو نحسبوها. دونك هادي هي 9 على 64 5 على 8 في 3 على 8 هي 15 على 64. إلا جمعناهم خرج لنا 24 على 64. إلا اختزلنا ب 8 تخرج لنا 3 على 8 يعني 24 على 8 هي 3 و 24 على 8 هي 8. دونك الجواب الصحيح هو هذا 3 على 8. دونك ها هو بي 3 على 8 هو الجواب الصحيح بي. جوستيفيكاسيون غتكتبوا هادشي اللي كتبت هنايا ها هو هادشي. دونك question numéro 7 la probabilité de A1 sachant A2. دونك هذه لا probabilité نخدموا بلا فورميل دو بايس. دونك هنايا شنو كتساوي هي لا probabilité ديال A1 بار sachant A2 هي la probabilité de A1 بار intersection de A2 على la probabilité de A2. ونشو نعوضو نديرو التعويض. دونك هي لا probabilité de A1 بار sachant A2. دونك هادي قلنا لا probabilité شوف قلنا لا probabilité de A1 بار intersection A2 هي هادي A1 بار في intersection de A2 هادي فوا هادي. دونك هي 5 هي 5 على 8 فوا 3 على 8 مقسومة على بي دو ا. بي دو ا هي 3 على هادي لقيناها 3 على 8 بي دو ا جوج 3 على 8. دونك 3 على 8 تمشي مع 3 على 8 نبقى ليا 5 على 8. دونك هو الجواب صحيح 5 على 8 صحيح 5 على 8 هي ا 5 على 8. دابا كيستيون 8 pour les événements A1 et A2 donc هادو ce sont indépendants oui
ce sont indépendants. دونك بي لي ا واحد كتساوي بي لي ا دو ما مساويش، لان بي دو ا دو دونك عفوا بي لو ا دو 3 على 8 و بي لي ا 1 حتى هي 3 على 8. كتلاحظوا بانهم مساويين، هذه صحيحه. ها بي لي ا 2 3 على 8 و بي لي ا 1 حتى هي 3 على 8 راه مساويين. دونك ماشي انكومباتيبل. البروبابيليتي دو ا2 ساشون ا1 ها هي البروبابيليتي دو ا2 ساشون ا1 خرجت لنا 3 على 8، وحتى لا بروبابيليتي دو ا2 خرجت لنا 8، الاثنين مساويين. دونك هادو سو سون انديبوندون. دونك اوتوماتيكمون الا كانوا انديبوندون فان لا بروبابيليتي دو ا1 انترسيكسيون دو ا2 دونك حتى هذه صحيحه. دابا نشوفوا البارتي 2 في ليكزيرسيس 2. Donc si on définit la variable aléatoire x par la nombre des boules noires tirées, la loi de x, non la loi de x. Donc هنايا كنديرو tirage فيه deux expériences، يعني n كتساوي 2 وعندنا لا probabilité باش يخرج ليا نوار، لان نوار دونك بالنسبه لهاد لي تيراج عندنا جوج احتمالات، اما تخرج لنا نوار اما تخرج لنا بلونش عفوا روج. دونك الاحتمال ديال النوار هو 3 على 8 ديال البلونش 5 على 8. دونك غنقولوا بان النوار كوريسبون او سيكسي سيكسي. باغ كونطخ روج ليشيك. دونك لا بروبابيليتي دونك عندنا بي كتساوي 3 على 8. دونك شنو كتلاحظوا هذا؟ عندنا ان دوز اكسبيريونس وعندنا اما دو ريزلتا بوسيبل، اما نوار ولا روج. دونك هذا لوا بينوميال لي بارامتر ديالو لوا بينوميال جوج 3 على 8 جوج 3 على 8. دونك ها هو بينوميال. نكتبو بحال هكا، قلنا ان ايكال 2. دونك بي هو probabilité هو 3 على 8. دونك il s'agit de x suit la loi binomiale de جوج 3 على 8. La valeur possible de x. شنو هما لي فالور بوسيبل دو اكس؟ لي لوا بينوميال هما شحال ديال ان؟ عندنا 0 1 2 3. دونك هي ا، لان بالنسبه لهاد ليكسبيريونس هنا ها هو شنو ما راه ممكن نتلاقى ما نتلاقى حتى بول نوار. هي هاد الكا هادي مثلا جينا في التيراج الاول خرجت لنا ا واحد راه غوج، جينا التيراج الثاني خرجت لنا ا جوج، يعني اكس ايكال 0. شوفوا التيراج الاول نسوبوزو مثلا في التيراج الاول خرجت ليا ا واحد، يعني ها خرج لنا هو. في التيراج الثاني ممكن تخرج ليا ا دو بار، ممكن مثلا في التيراج الاول تخرج ليا ا واحد ولكن التيراج الثاني تخرج ليا ا جوج بار، يعني اكس ايكال 1. كاين احتمال ديالها. ابخي ممكن يخرج ليا بجوج نوار، مثلا هي هاد لاكا هادي نوار. دونك اكس حتى هي ايكال 2، يعني امبوسيبل يكون عندي 3 نوار وامبوسيبل تكون عندي 4. ها هما لي بوسيبل، اما طا نوار في لو دو تيراج ما خرجت لي حتى شي كره كحله، في الدو تيراج خرجت لي غير وحده كحله، او ثاني وفي الدو تيراج خرجت لي جوج كحلين. دونك هادو هما لي فالور بوسيبل. دونك شوف الصحيح هو ا. دونك تكتبوا بحال هكا. دونك لي فالور بوسيبل دو اكس تكتبوا اكس ايكال 2 اكس ايكال 1 اي اكس ايكال 2. دونك هادو هما لي شوا بوسيبل. ليسبيرونس ماتيماتيك دو اكس هذا ساهل. دونك حنا عندنا اكس وي ان لوا بينوميال. دونك ليسبيرونس ماتيماتيك هو توجور ان في بي. ان هو جوج، بي 3 على 8 جوج 3 على 8. دونك جوج 3 على 8 هي 6 على 8. الى بس اختزلنا ب3 هي 3 على 4. دونك الجواب الصحيح هو ها هو دي 3 على 4 3 على 8 هادي. شوفوا كيسيون 12. لا فاريونس تاع دراسال فاريونس دو اكس هو ان في بي في 1 ناقص بي. دونك جوج في 3 على 8 1 ناقص بي 1 ناقص 3 على 8 5 على 8 نضرب 5 على 8. دونك كومبيان الا جينا حسبناها دونك هادي قلنا 3 على 4 كتخرج لينا 15 على 32. دونك الجواب الصحيح هو اف. ها هو
15 على 32. دابا الفونكسيون دو ريبارتيسيون دو اكس. دونك فونكسيون دو ريبارتيسيون دو اف، دونك اف لي اكس، يعني هنا اف لي اكس شنو هما لي فالور اللي كاين؟ صفر، واحد وجوج. يعني خصنا نحسبوا probability دو اكس ايكال زيرو، شحال كتساوي probability دو اكس ايكال زيرو. حنا عندنا في الوا بينوميال معروف العلاقه هي سي زيرو من دو بي أوس زيرو، يعني واحد على خمسة ثلاثة. دونك ثلاثة على 8 أوس زيرو، دونك واحد ناقص بي، 5 على 8، جوج ناقص زيرو هي جوج. دونك إلا جينا حسبنا هادي غتخرج ليا 25 على 64، سي إلا خرج لي فيها 25 على 64. من بعد نحسبو لا probabilité دو إكس إيكال 1، لا ميم شوز، نفس العلاقة. دونك سي واحد من جوج كتساوي سي واحد من جوج، 3 على 8 أس واحد، و 5 على 8 جوج ناقص واحد هي نيت أس واحد. دونك إلا جينا حسبنا هادي خرج لنا 30 على 64. Enfin, P de x égale à 2 كتساوي سي جوج من جوج، 3 على 8 أس 2، و 5 على 8 جوج ناقص جوج هي صفر. دونك غتخرج ليا 9 على 64. ديروا هاد الحساب وحسبوهم. العلاقة ديال الوا بينوميال. هنا باش نتأكدوا واش عندنا صحيح خاص لا صوم ديال لي probability دو اكس إيكال اكس اي خاصها تساوي ليا واحد، يعني خاصني نجمعهم، يعني 25 على 64 زائد 30 على 64 زائد 9 على 64 خاصها كتساوي ليا واحد. يعني 25 زائد 30 هي 55 زائد 9 ديال 64، 64 على 64 هي واحد. دونك صحيح. دونك هادو غير البروبابيليتي. دابا الفونكسيون دو ريبارتيسيون. الفونكسيون دو ريبارتيسيون اف لي اكس. دونك الاولى سي اكس، الا كان اكس مثلا الا كان اكس اصغر من او يساوي صفر، شنو هما لي فالور اللي كاينين؟ اصغر من يساوي صفر هي صفر، هي ديال صفر، هذه كتساوي انا في هذا اللوكا يساوي ليا اف لي صفر، اف لي صفر هي 25 على 64. دابا الا كان اكس مثلا محصور بين صفر وواحد، يعني هي اش؟ هي اف لي صفر زائد اف لي واحد. دونك يعني ان الفونكسيون دو ريبارتيسيون هي 25 زائد 30 هي 55 على 64. دابا الحالة الأخرى سي إكس إلا كان إكس أصغر من أو يساوي 2، كان إكس عفوا أكبر من أو يساوي 2. دونك هنا في هاد لوكا راه إف هي إف واحد زائد إف جوج هي راه إف لي إكس كتساوي واحد. إلا كان سميت دونك نشوفو لي ريبونس دابا الحالة الأولى إلا كان سي هاد تي ولا إكس هنايا أصغر قطعا من واحد، ولكن هنا أكبر قطعا من واحد وأصغر من أو تساوي جوج، يعني هادي خاصها غير بجوج. يعني في هاد لوكا هادي راه خاصها غير بإف، هادي خاصها غير بجوج، يعني غنشدو غير البروبابيليتي دو إكس إيكال 2 إيكال 2. دونك هنايا قلت لكم ديال جوج، هنا ديال جوج ها إلا كان دونك هنا تي أصغر من يساوي 2، تي أصغر من يساوي لأن ديال 2 هو واحد، دونك هادي خطأ. إلا كان تي هنا محصور بين واحد وجوج، واحد وجوج يعني يقدر واحد وجوج راه ما جايز راه أكثر، لأن ديال واحد غير ديال واحد 30 على 64، يعني هادي خطأ. إلا كان بين محصور بين صفر وواحد هنا، ولكن هنا عندنا أصغر من أو تساوي، أصغر من أو تساوي، دونك أكبر قطعا من هنا غادي صغر من تساوي، هادي خطأ. إلا كان هنا تي هادي مكايناش، دونك إلا كان أكبر قطعا من واحد ها هي أكبر قطعا من واحد يعني جوج، دونك هادي صحيحة. دونك هادي الجواب صحيح هو صافي. دابا نشوفو إكزرسيس 3.
Une usine fournissant des pièces automobiles dispose d'une machine M1 fabriquant 40% et la production totale d'une machine M2 fabriquant le reste. La proportion des pièces sont des feux fabriqués par M1 et 97% et M2 99%. On choisit au hasard une pièce dans la production totale. Donc هنايا غنخدمو بالعبار بوندوري. دونك هنايا عندنا دو ماشين، عندنا واحد M1، عندنا واحد لا ماشين M2. دونك لا ماشين M1 كتفابريكي 40%، يعني 0.4. بالنسبه للاخرى راه لو غيست هو 0.6. دونك قال لك ان لا ماشين M1 sont des feux fabriqués. Donc la proportion des pièces sont des feux fabriqués par M1 97%، sont des feux يعني sont défectueuses، سموها دي بار. sont défectueuses 97%، 97% 0.97. واللي ديفيكتيوز يعني فيهم ديفو سموهم دي 0.03 الباقي. دونك بالنسبه ل M2 قال لك اللي فيهم سون دي فو 99%، يعني دي بار سون ماشي ديفيكتيوز 0.99، واللي ديفيكتيوز 0.01 دي. ها فوالا بغدرنا. دابا la probabilité que la pièce choisie soit fabriquée par M1. M1 هي هادي تو سامبلومون تكتبوا لي بي لي M1 راه عطيكم البروبو هي 40%، معطيه 40% يعني هي 0.4، هي 40% هي 0.4 هي معطيه. Donc la proportion des pièces défectueuses fabriquées par M1 دونك هادو يكونوا ديفيكتيوز ولكن فابريكي باغ M1 هي هادي، يعني ديفيكتيوز فابريكي تكون هاد 0.3 0.03 هي 3%. دونك كيفاش غنجاوبو؟ عندنا نحسبو لا بروبابيليتي دو H دو D ساشون كي لي فابريكي دو M1 هي شحال؟ هي H هي 0.3. دونك هي هادي يعني 0.03. دونك إلا حولناها بورسونتاج غتخرج ليا 3%، يعني دي هي هادي راه معروفة. هادي لا بروبابيليتي دو دي ساشون M1 هي هادي 0.03. دابا كيستيون سويفونت لا بروبابيليتي دو بيس شوازي سوا ديفيكتيوز. عندنا لا بروبابيليتي شوازي سوا ديفيكتيوز. دونك نحسبو لا بروبابيليتي، نحسبو la probabilité totale de D. Total de D. Donc il y a la probabilité de défectueuse les deux machines, yani M1 intersection de D plus probabilité de M2 intersection de D. Je peux dire que je m'en donc هي défectueuse وما هادو شوفوا نتبعوا. ها هو الاول، هو الانترسيكسيون الاول، ها الانترسيكسيون الثاني، هذا فوا هذا زائد هذا فوا هذا. دونك شنو كتساوي؟ هذه هي بروبابيليتي دو M1 انترسيكسيون ديال هذه هي بروبابيليتي دو دي ساشون M1 راه ديجا حسبناها. انا راه بحال راه هي هذه هي هذه زائد la probabilité de M2 دونك هنا ندير عفوا بغيت ندير الضرب هنا فوا la probabilité de D sachant M2 شو كجبنا نلخبط. دونك نعوضو قلنا هادي هي هذا ديال هادي عندنا 0.4 فوا 0.03 زائد الأخرى 0.6 فوا 0.01. ها كلشي جبنا منها هو 0.4 0.03 0.6 0.01. دونك غنجيو نحسبو غتخرج لينا 0.018 دونك ها هو الجواب صح هو اف 0.018. بالنسبه دابا
dans la production totale la proportion des pièces sans défaut. دابا العكس غنحسبوا la probability de départ هكا. هنا راه ممكن نخدموا ولكن كاين طريقه سامبل. هذا راه هو الكومبليمونتير ديال هذا. دونك هي 1 ناقص بي لي دي. دونك هي 1 ناقص هذا خصنا 0.18 يعني كتساوي 0.98. دونك هذا هو لا بروبابيلتي. ولا قال لي لا بروبورسيون. لا بروبورسيون خاصني نضربو في 100. ضربتو في 100 تخرج ليا. دونك هادي راه دونك هنا راه 0.018 يعني جوج. دونك 1 ناقص 0.018 0.018 هي 0.982 ضربناها غتخرج لنا 98.2%. هذا هو لا بروبورسيون. دونك الجواب الصحيح هو ها هو او. تكتبوا لي جيستيفيكاسيون هنا تكتبوا بحال هكا. La probabilité que la pièce choisie parvient de la machine M2 sachant qu'il est sans défaut. دابا نحسبوا la probabilité de H M2 sachant que هذه sans départ. دونك شنو كتساوي؟ هذه هي la probabilité de M2 intersection de départ على la probabilité de départ. تيجي حسبناها هذه غنجبدوها من اللاغبا M2 فوا هذه هي هذه فوا هذه. دونك هي M2 فوا ديبار. دونك 0.6 في 0.99 هذه في هذه ديبار 0.6 في 0.99 0.6 ضربها 0.99 مقسوم على هذه راه حسبناها هي خصنا 0.982. دونك إلا حطوا الجواب الصحيح ها هي. دونك ها هي راه كاتبه كاع هنايا 0.99 في 0.6. دونك هذا هو الجواب الصحيح. انا راه بغيتو تحسبوها باش تاكدوا ياك ما كاين شي واحد من هادو هنا. حسبوا هذوك العلاقات. المهم الا صحيحه هي هذه بعدا هذه صحيحه. شوفوا نتاكدوا دابا هنا ياك ما كاين شي لان لي بروف كيقدروا يعطوك الكسر من بعد كيديروا النتيجه. دونك 0.99 مضروبه 0.6 مقسومه على 0.982. دونك ما كاينش حتى شي جواب صحيح هنا. دونك هذا هو الجواب الصحيح هو دي. تكتبوا لها بهذه الطريقه هاد الجيستيفيكاسيون هكا. دابا نشوفوا اكزرسيس نيميرو 4 اخر اكزرسيس. Une association d'étudiants se compose de 102 filles et 88 garçons. De combien de façons peuvent être choisis un président d'association, une vice-président, un trésorier, un secrétaire si un étudiant ne peut exercer plus d'un poste. Donc هنايا عندنا واحد لا بوبيلاسيون اللي فيها 102 في 98 غارسون. دونك التوتال شحال كيساوي؟ التوتال هو 200 بيرسون. دونك دابا هنا قال لك بغينا نختاروا من هاد 200 واحد البريزيدون واحد الفيس بريزيدون واحد تريزوريي واحد السيكريتير. قال لك بان ان étudiant ne peut exercer plus un poste يعني الا ما كاينش لا ريبيتيسيون يعني ما يمكنش يشد بريزيدون فيس بريزيدون اكسترا. دونك ما كايناش لا ريبيتيسيون. دونك هنايا باش غنخدموا هنايا لا ريبيتيسيون ما كايناش او لوغدغ ماشي مهم. لوغدغ ماشي مهم هنا. لوغدغ ماشي مهم. ديما ملي كيكون عندي دي بيرسون كنختاروا منهم لوغدغ ماشي مهم. دونك غنخدموا بالكومبينيزون. كومبينيزون هي 4 من 200. هنا ماشي مشكل. هنا ما قالكش زعما راه هادو خاصني غير بلي فيه ولا هادو خاصني بلي كارسون. دونك كنخلط. هنا ما قالش لي كان باغ اكزومبل قالت لي ان لي في كنشدو منهم البريزيدون ولا الفيس بريزيدون ديك الساعه نخدم الكومبينيزون ديال في بوحدها ونضربها في الكومبينيزون ديال لي كارسون. ولكن هنا مخلطين كلشي مخلط. هاد 200 كلشي هنا ما عرفناش. راه ممكن هنا دابا هاد 4 لي بوست يكونوا خاصني غير بلي في يكونوا هاد 4 لي البوست خاصني غير بلي كارسون. دونك نخدموا هي العلاقه كومبينيزون. دونك الجواب الصحيح هو ا. D'abord, question 20. Même question en supposant que la poste du secrétaire doit être occupée par une fille. D'abord, le secrétaire, يعني أول حاجة secrétaire une fille يعني سي واحد من 102 une fille. ضربة في اش؟ لأن اي شحال بقاو بوست؟ بقاو 3. هاد البوست دابا واحد اللي فيه راه شدات سيكريتير. دونك شحال بقى من واحد؟ حيت راه قلنا ما كاينش لا ريبيتيسيون.
دونك واحد من هاد 200 واحد في شدات بوست، دونك شحال بقى 199 واحد، دونك 199. الا جينا حسبنا هاد واحد راه هي 102، وهادي مضروبه في سي 3 199، راه باينه معروفه العلاقه، لان كيقول لك مثلا سي واحد من ان راه ديما كتساوي ان، يعني راه سي واحد من 100 هي 102. دونك الجواب الصحيح هو هو. نتمنى انكم استفدتوا من هاد الاكسبليكاسيون ديال ليكزامان، اللي هو اصلا اكزامان في المتناول سهل، يعني سهل انكم تجيبوا فيه لا موين، بسيط بزاف. نتمنى لكم التوفيق، وان شاء الله في فرصه قادمه بالله تعالى.